احنا هنعمل ايه يا جماعه؟ هنعمل خط مستقيم، لو حتى بسولوتيب العريض اللي عندك وتفرديه على السجاده كده، او لو عندك حبل طويل بتاع الغسيل، او مثلا شريط ستان عندك طويل هتحطيه في الارض وهتطلبي منه ان هو يمشي على الحبل بالظبط، يبقى ينقل رجل قدام رجل، رجل قدام رجل. دي طريقه حلوه جدا. ممكن احنا بقى الشريط ده نخليه بطرق مختلفه ونمشي زي متاهه او زجزاج نمشي عليه. ايه تاني؟ حكايه ان احنا لما بنحط كتاب على راسنا ونمشي بيه، دي لعبه حلوه قوي. اعمليها مسابقه بينك وبين ابنك وبنتك او بين ولادك مع بعض. يلا هنعمل مسابقه، هنشوف مين اللي هيمشي مسافه اطول والكتاب مش هيقع من على راسه. هنحط كتاب على راسنا ويلا هنمشي نمشي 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 ونشوف مين اللي مشي، ونحسب بالتوقيت ونعمل مسابقات مع بعض هتخليهم هم كمان متحفزين جدا جدا، اللي هو التحكم بقى في الحاجه اللي على راسه وهو ماشي كمان. تمام. هنعمل ايه تاني؟ دي تاني حاجه. يبقى اول حاجه اللضم، تاني حاجه المشي على خط مستقيم او المشي وفي حاجه على راسه ماسكها. ايه تاني؟ الرسم. الرسم يا جماعه حاجه رهيبه وجميله جدا جدا، بتخلي الولاد انتباههم يعلى قوي وتركيزهم يعلى قوي. وكمان لو ابني او بنتي عندهم موهبه الرسم انا بكتشفها من خلال اللعبه دي. نجيب سكتشات الرسم الكبيره او كراسات الرسم الكبيره ونجيب الوان ونجيب مساطر ونجيب اقلام. هتقولي طب ابني وبنتي ما بيعرفوش يرسموا، تقولي انا نفسي ما بعرفش ارسم. اعمل ايه؟ ارسمي عن طريق الاشكال الهندسيه، دي اسهل حاجه للاطفال وليكي. يلا هنرسم. عندنا المثلث وعندنا المربع وعندنا المستطيل وعندنا الدائره، وهنعمل منهم اشكال. اكتبي كده على جوجل اشكال رسومات من الاشكال الهندسيه، هيطلع لك مئات الرسومات. اختاري رسمه منهم واقعدي انت وبين ابنك وبنتك يلا ننفذها مع بعض. هنعمل الدائره الوش، والمثلثات القرون بتاع القطه، والعيون الدوائر، ومش عارف البق ايه، وهتطلعوا اشكال كتيره جدا من الاشكال الهندسيه. حاجه كمان ممكن اقص انا بقى اشكال هندسيه بالورق الملون. بالورق الملون، اي ورق اللي هو الكانسون ده الملون، بصي اشكال هندسيه كتيره قوي، ورصيهم بقى بالجلو وتلزقي اللي هو الصمغ، تلزقي وتطلعوا برده وتنتجوا شكل مع بعضه. الحاجات اللي بياخدوها في المدارس، بس هم بصراحه ما بيبقوش بيقدروا يعملوها في المدارس باتقان او بيبقى عمل خاص بيهم، لان الاعداد بتبقى كبيره والمدرسه صعب انها تخلي الاطفال كلهم يعملوا بايديهم. لو ما تخلوش متعتهم في المدرسه بتبقى ازاي بحاجه زي دي. فلو انت عملت كده مع ابنك او بنتك في البيت هيبقى حاجه جميله وحاجه مسليه، وهتاخد وقت معاه تبعده عن التلفزيون والشاشات اللي اصلا علت الانتباه والتشتت عنده، زودته يعني بقى عندهم تشتت جامد وقله انتباه جامد بسبب الشاشات. الالعاب دي كمان هتخليه يبعد عن الشاشات على قد ما نقدر. ايه تاني؟ طبعا الصلصال ده حاجه جميله جدا جدا جدا، بس احنا بنستخدمه غلط. بنجيب الصلصال والولاد يقعدوا يلزقوه في كل مكان، وعلى الترابيزه تلاقيه، وعلى الكنبه تلاقيه، وفي السرير تلاقيه، وتقولي انا يا ريتني ما جبت الصلصال ده، ايه اللي خلاني اجيبه؟ ايه اللي خلاني اعمله؟ لا، انت عشان بتستخدموه بطريقه غلط. انت يبقى اللي هو في علبته، ومش هنلعب غير لما نجهز المكان بتاعه الاول، علشان يعرفوا ان الصلصال دي حاجه لها قيمه، مش حاجه كده انا عمال ارميها يمين وشمال وخلاص. لا طبعا، انت بتجيبي الصلصال وبعدين تعملي مكان مخصص وتجيبي كيس تفرشيه، الاكياس اللي هي بتاعت السفره دي افرشيها، او اي حاجه ستريتش تفرشيه على الترابيزه اللي تلعبوا عليها، وتبداوا تعملوا اشكال معينه من الصلصال. وليكن هنعمل شكل هندسي بالصلصال، هنعمل مربع، مثلث، دائره بالصلصال، وهنحط لها العيون ونعمل شكل بالصلصال. تخترعي اي شكل تعمليه بالصلصال. طيب ايه تاني؟ رقم 5 المكعبات. المكعبات عندنا مرميه ومتبهدله في كل مكان، ومش بنلعبها صح خالص، اللي هي البلوكس مش بنلعبها بطريقه صحيحه خالص، وكل اللي احنا واخدينه منها ان احنا واحنا ماشيين بندوس بيها على رجلينا وايه، وبتبقى صعبه جدا جدا. يعني وايه اللي خلاني اجيب مكعبات ولم المكعبات؟ طب انا هشيلها خالص ومش هتلعبوا بيها. طيب امال نعمل ايه بالمكعبات؟ لا، اعملوا اشكال كتيره، بيبقى جاي معاها ورقه كده فيها الاشكال بتاعتها، نقعد كده وبتأني ويعرف ان اللعبه دي مش للرمي وللبهدله. طيب ابني مش بيعرف يعمل الاشكال دي، ما هي عايزه حد برضو يكون مخه يعني بيعرف فعلا، بتبقى قدرات كل طفل. طيب نعمل ايه؟ تعالى يلا نبني هرم طويل من المكعبات. السن اكبر شويه، تعالى هنحط 5 احمر، 5 ازرق، 5 اصفر، اخترعوا له عمود الوان مع بعض. طب تعالى كده نجيب افكار
ونعملها. طب ممكن نعمل ايه تاني بالمكعبات؟ طيب انا هقول لك هات لي المكعب اللون كذا وهنشوف اسرع واحد هيجيبه مين. طيب احنا هنحط المكعبات كلها على الارض وهنجمع كل لون في طبق، كل لون في طبق. افكار كتيره جدا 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 ممكن نستخدمها بالمكعبات. المكعبات دي حاجه ممتازه قوي يا جماعه لتنميه المهارات عند الاطفال والتركيز والانتباه، بتخليهم ما شاء الله كويسين جدا. الاطفال الصغيرين اللي عندهم مشكله في الالوان تعلميهم الالوان عن طريق المكعبات، ان احنا نفصل كل مكعب عن التاني. تمام. ايه تاني؟ رقم 6 المتاهات. بقى على المتاهات دي وعلى جمالها في الانتباه والتركيز. ادخلي بس على جوجل كده واكتبي متاهات للاطفال واطبعي يعني هتلاقي كتير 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 كتير. انا عندي نماذج بصراحه بس نسيت اجيبها اوريها لكم، بس هي معروفه المتاهات. او انت ممكن ترسمي متاهات بنفسك، بس لو صعب عليكي انت هتكتبي بس على جوجل ان انت عايزه متاهات وهتطبعيها، او هتنقلي الرسمه انت في ورقه وتخلي ابنك او بنتك يعملها. طبعا المتاهات بتتدرج من السهوله للصعوبه. طبعا في حاجه بتبقى سهله قوي انه بيمشي بس في زجزاج، في حاجات بيقعد يمشي بقى يمين وشمال ويطلع فوق وينزل تحت، بيبقى كذا طريقه وكذا صعوبه. فطبعا كل ما الطفل كبر كل ما زودنا له الصعوبه بتاعت المتاهه. المتاهه دي بتعلي الانتباه والتركيز جدا جدا حتى عند الكبار، حتى عند الكبار. طيب رقم 7 ايه؟ رقم 7 المطابقة. تعالوا اوريكم يعني ايه المطابقة. المطابقة دي بقى هايلة، هايلة جدا يا جماعة. بصوا بقى، احنا هنجيب الورق اللي هو مرسوم عليه المربعات اللي زي دي، مش عارف باينة عندكم؟ ايوه كده هتبقى باينة. شايفين الورق اللي بيبقى عليه المربعات الصغنطوطة قوي دي؟ ده اللي هنجيبه وهترسمي لهم انت شكل. شايفين الشكل انا رسمه ازاي؟ اهو. المفروض هو بيبص على الشكل ده وينقله بنفس الطريقه جنبه. شايفين؟ يعني مثلا هيقعد يركز، انا مشيت 3 مربعات وطلعت فوق مربع ومشيت بيه ونزلت مربعين ومشيت مربع ونزلت مربع ودخلت مربع ونزلت مربعين، بعدين مشيت مربعين وطلعت مربع في مربع في مربع في مربع تاني، بعدين طلعت مربعين في مربع في مربع في مربع في مربع ومشيت المربع التاني. فهمتوني؟ يعني انا عامله لكم نموذج واحد، انت بقى النموذج ده ممكن تعملي منه مئات النماذج. دي بقى للاطفال اللي للسن الكبير شويه، اللي هو بعد ال6 سنين لحد ال10. ده بقى متعه لا يعني مفيش مثيل ليها. وهو لما هيعمل لك الشكل ده هيحس ان هو انجز جدا جدا جدا. يعني شايفين البساطه والتركيز هيبقى عامل ازاي؟ يعني انا لما امشي كده وكده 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 التركيز هيبقى رهيب. ده غير بقى ايه؟ ان انت هتلاقيه مبلم شويه في الرسمه وعمال يركز. شوف كل ده عمال يركز ويعد المربعات قد ايه. قولي له بصي للرسمه واقعد وقت فيها طويل وشوفي انت احنا ماشيين كم مربع يمين كم مربع شمال كم كذا. هيقعد هو بقى ايه يركز كده ويشوف كم مربع في كم مربع وينقل لك بقى الرسمه تقسمي له كده وقولي له انقلها لي بقى هنا نفس الرسمه. اعملي بقى اشكال لا حصر لها، اعملي اشكال ما لهاش عدد، وهو ينقل ينقل ينقل. مره اعمليها له كده وينقلها جنبها، ومره كده وينقلها تحتها رسمه ثانيه، هي تبقى فوق وهو ينقل تحت، او هي تبقى تحت وهو ينقل فوق، او هنا هي كده مثلا على اليمين وهو ينقل على الشمال. غيري مكان الرسمه كل شويه. فانت اشتري الورق اللي هو المربعات ده واعملي، او انت اعملي مربعات، سطري مربعات تكون كبيره شويه في الاول لو السن صغير، وهو ينقل ويطابق الايه الشكل، او ينقل الشكل بنفس الطريقه. عارفين اللعبه دي او اللي احنا بنعمله ده بينمي ايه تاني؟ بيظبط عند الولاد وبينمي عندهم كتابه الحروف بالشقلوب. بتلاقوا اولاد دايما بيكتبوا الحرف مقلوب، دايما شكوى من الام ابني بيكتب الحروف صح بس كلها مقلوبه الناحيه الثانيه. وكمان الولاد اللي بينقلوا من على السبوره غلط، يعني في ولاد بيجوا ينقلوا من على السبوره تلاقيهم كاتبين برضو بالمقلوب كل الكلام. النشاط ده بيعالج الموضوع ده، يعني بيعلي الانتباه والتركيز، وكمان بيعالج موضوع الحروف المقلوبه عند الاولاد والبنات. يعني لو نقل رسمه من رسمه استحاله مره وفي 2 في 3 استحاله هيكتب الحروف بالمقلوب تاني. ودي بنصح بيها الامهات اللي هم بيشتكوا من الاولاد اللي بيكتبوا الحروف بالمقلوب.
ايه تاني؟ عندنا حاجه اسمها الجزء المفقود. دي بقى محتاجه برضو من على النت شويه، ان احنا بنرسم حاجه وناقصه، يعني حيوان وناقص الديل بتاعه، حيوان وناقص الودان بتاعه، ده للسن الصغير شويه. قطه عندها عين واحده، كلب وعنده رجلين اتنين، فين الرجلين الاتنين التانيين؟ يعني رسمه، ارسم له رسمه وحاجه ناقصه فيها، وهو يدور على الشيء المفقود. بس طبعا بنعمل رسمات كتيره جدا جدا وهو يمشي عليها. تاسع حاجة بقى، دي حاجة لذيذة جدا جدا جدا، اسمه صندوق الحواس. صندوق الحواس. ايه صندوق الحواس ده؟ هتجيبي كرتونة من عندك، اي صندوق ورق، كرتونة ورق يعني، وهتستخدميه بكذا طريقة. هتستخدميه مثلا لو حاجة لعبة جميلة كده، هنستخدمه الأول بالتذوق. هحط فيه انواع خضار وفواكه مختلفه، طبعا تكون مغسوله وكويسه، وغمض عين الولد باي شاره كده او اي قماشه عندك، غطي عينيه. وبعد كده انا هطلع لك من الصندوق وهتدوق ببقك وتقولي انت دقت ايه وكلت ايه. كوني مقطعه حاجات صغيره. هيحط مثلا خيارايه في بقه، طماطميه، فلفلايه، تفاح، دي موز، دي فراوله، اي حاجه عندك بقى كتري وحط جوه الصندوق ده طبقه كده ويلا انا هحط لك في بقك وانت تقولي ده طعم ايه. ده بقى التركيز يا جماعه والتآزر بقى بين المخ وبين التذوق بيبقى رهيب جدا. طب ده اللي هو بالنسبه للتذوق. نعمل ايه تاني؟ الحواس، اللمس يعني. هحط برضو حاجات مختلفه، احط معلقه، احط شوكه، احط فوطه، احط منديل، احط كوبايه، احط اي قلم، اي حاجه من اللي في الصندوق جوه. وبخلي الطفل يمد ايده ويطلعها ويقول لي هو طلع ايه، يعني انت مسكت ايه في ايدك. وطبعا هو مغمى عينيه، هيغمى عينيه وهيطلع الحاجه ويبدا يلمسها ويبدا يعرف ايه. دي للسن الصغير برضو بتبقى مناسبه ليهم جدا جدا. في بقى بيبقى عن طريق الشم، ان يشم الحاجه يعرف هي ايه، بس دي صعبه شويه ومش بيبقى متوفر لها حاجات كتيره. لكن التذوق واللمس حلو جدا. التذوق اللمس كمان ممكن اقول له ناعم ولا خشن، الحاجه دي ناعمه ولا خشنه. طيب انت تتوقع ايه اللي معاك ده؟ طب تتوقع لونه ايه؟ طيب ايه تاني؟ ممكن استخدم صندوق الحواس ده في ان انا اوصف له الحاجه او اقول له زي فزوره وهو يعرفها، اقول له عليها فزوره وهو يعرفها. يعني اقول له مثلا الصندوق فيه حاجه لونها احمر ومدوره وبناكلها، هي ايه؟ التفاحه. طيب الصندوق فيه مثلا حاجه احنا بناخدها واحنا رايحين المدرسه، اهو دي كده بقى بدأ يفكر في كذا حاجة بناخدها واحنا رايحين المدرسة. ده حاجات كتيرة قوي بناخدها واحنا رايحين المدرسة. طب يا ترى هي ايه دي اللي ماما بقى بتقول ناخدها واحنا رايحين المدرسة؟ بناخدها واحنا رايحين المدرسة. ولما بنعطش بنشرب منها، مثلا لو السن صغير يقول لك ازازة المية. طيب احنا بناخدها واحنا رايحين المدرسة وبنكتب فيها مع الميس بتاعتنا الكراسة. حاجات بقى تبع سن الطفل، انت بتعلي بالأسئلة وبتعلي بالحاجات اللي جوه صندوق الحواس. بعد كده للسن الصغير برضو لما لسه 4 سنين و5 سنين، التوصيل حلو جدا وبيعلي الانتباه جدا وممتع للولاد. يعني دايما الولاد اصلا بيحبوا فكرة التوصيل دي جدا، فانا هستغلها. ارسم حاجة في النص واعمل حاجات كتير قوي حواليها في الصفحة، ويبدأ هو ياخد اللي في النص دي ويطلع ويوصل يوصل يوصل يوصل. دي كانت رقم 10. ويوصل بنفس الحاجة. ايه تاني؟ ان انا اكتب له او ارسم له حاجة في ورقة، رسومات كتيرة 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 كتيرة، واقول له اختار لي الرسمة دي، اعمل لي عليها دائرة. يعني مثلا ان انا هرسم مثلا وردة صغيرة، وهاملة الصفحة بقى كلها وردة، نجمة، دايرة، مثلث، وردة، نجمة، وردة، مثلث، وردة، نجمة، مثلث، دائرة. أنا بقول لكم رسومات عشان تبقى سهلة معاكم. نجمة، وردة تاني جنبها، دائرة، مركب، مش عارف ايه. ويلا بسرعة اعمل لي دائرة على الوردة بس. هعمل لي دائرة على الوردة بس. يبدأ هو يعمل لك دائرة دائرة دائرة. في حاجة تاني بقى أصعب، لو احنا هنعلي المستوى شوية، في أصعب إن احنا هنعمل الفيس اللي هو الوش اللي بيضحك والوش اللي زعلان، تمام، والوش اللي هي الايموشنز دي اللي على الايموشنز اللي على الموبايل عندنا اهي. بصوا يا جماعة ان احنا بنعمل الوشوش دي، تمام، وبنملى بيها صفحة، بنملى بيها مثلا ورقة قد دي كده.
الايموشنز دي بقى اسهل حاجه واسرع حاجه وحلوه جدا في الانتباه والتركيز. املي صفحه زي دي، وشوش زي دي مختلفه، وحطي هنا فوق كده. دي بقى كلكم لازم تعملوها من النهارده، انها اسهل حاجه كده. وقولي له دور لي على الوش اللي عامل كده الزعلان، دور لي على ده في وسط الصفحه دي كلها. تخيلي انت بقى عامله في السطر كده يجي 20 واحده، في كل سطر 20 واحده 20 واحده، وهو هيدور على الوش ده الزعلان. هيقعد بقى بصي تركيز رهيب، وكل ما يلاقي واحد يعمل عليه دائره، كل ما يلاقي واحد يعمل عليه دائره، كل ما يلاقي واحد يعمل عليه دائره. تمام؟ فده سهل قوي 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 ان احنا نعمله مع الولاد، وان احنا نعمله سريع ومش هياخد حاجه في ايدك خالص. دي بقى اشتغلوا عليها اول حاجه، لان دي اسهل حاجه وحاجه جميله جدا، بتجيب انتباه كويس جدا للاطفال، وبتجيب كمان يعني تركيز، بتزود التركيز جدا. ممكن اعمل لهم ورقه تانية مليانه ايه، هقول لكم. عارفين عندنا زي اللي في آلة الحاسبة، او لما بنيجي نكتب على الموبايل عندنا علامات، يعني عندنا علامة ناقص وزائد، وعندنا نجمة، وعندنا علامة تعجب، وعندنا علامة استفهام، وعندنا علامات ايه تاني، وعندنا علامة الآد. بصوا كده العلامات دي، بصوا يا جماعة الموبايل وقع انا لسه بعمل لكم كده فلمست الموبايل راح واقع مني. طيب هنكمل. العلامات دي يا جماعه الزهر بيقول لي خلصي بقى طولتي على الناس. العلامات دي املي بيها الصفحه، املي بيها ورقه فلوسكاب زي دي، واختاري برضو واحده بس وليكن علامه التعجب اهي، وقولي له انا عايزه علامه التعجب دي تعمل لي عليها دائره في كل الصفحه. تخيلي بقى اما كل دي تبقى مليانه كده، وانت تعملي له بقى تخليه يعمل دائره على كل الصفحه. دي بقى سهله، دي بقى قبل ما ينام يعملها، اول ما يذاكر ويخلص مذاكره، قبل ما يذاكر ويبدا المذاكره اعملي له الورقه بتاعه الوشوش والورقه بتاعه العلامات، ويفضل يعلم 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 على كل الحاجه اللي انت طالباها منه. بس طب انت خلصتي علامه الاستفهام، هل هرمي الورقه على كده؟ لا، ما ترميش الورقه ولا حاجه، انت اعملي له خلاص عملنا علامه التعجب، يلا نعمل بقى اللي هي الزائد. اعمل لي على الزائد كل الزائد اللي في الصفحه. خلصنا الزائد اللي في الصفحه، اعمل لي على علامه اللي هي الناقص، او اللي هي النقطتين اللي فوق بعض دي، اعمل لي عليهم كلهم. وفي الوشوش نفس الحكايه، يعني احنا خلصنا الساد فيس ده الوش الزعلان، يلا نعمل على الوش الفرحان. بعد ما تخلص هنعمل على كل الوش الفرحان، يبدا يعمل على كل الوش الايه الفرحان. الحاجات دي ما تستهونوش بيها، وما تقوليش دي حاجات سهله وحاجات تافهه ويخلصوها بسرعه، لا، دي احسن من قعدتهم قدام الشاشه وقدام الموبايل، وانه حاطط وشه في الموبايل بيستقبل وبس، المخ عمال يستقبل وبس، مفيش اي تفكير، دماغه بتشتغلش في اي حاجه. لكن متاهه هيفضل يركز ويشوف المتاهات، في متاهات صعبه جدا انا نفسي بقعد وقت طويل جدا عشان اعملها، ما بالكم الاطفال. اطبعوا متاهات من على النت، يكتبوا متاهات PDF للطباعه، وانزلي المكتبه واطبعي لو ما عندكيش برينتر في البيت. اعملوا الوشوش دي واعملوا العلامات دي، يعملوها. كل دي انشطه مش هتكلفك اي حاجه اصلا. اللضم، هاتوا انواع خرز كتيره ويقعدوا يلضموا، البنات كمان هيحبوا الموضوع ده جدا جدا. الالعاب الحركيه في البيت وهبقول لكم عليها كتير، ان احنا الالعاب اللي بتعمل تآذر عضلي وحركي، ان انا ازاي امشي على خط مستقيم، ازاي امشي فوق راسي الكتاب. ايه تاني؟ المكعبات، وما ادراكم ما المكعبات. وفي اللي هي اللعبه تاني بس راح اسم بالها، يعني راح اسمها من على بالي دلوقتي، عماله اتذكرها وانا قاعده اكلمكم. اكيد في حد عارفها، لو فاكرها يكتبها لي. هي برضو عباره عن تركيب حاجات كده مع بعض، مش فاكره، عماله افتكر في اسمها. جميله جدا، وبيجي معاها كروت ان انت يعني يجيب لك الشكل اللي هتنتجيه ايه، والولاد يعملوها. الحاجات دي مهمه كلها كلها يا جماعه. المطابقه، صندوق الحواس، ال10 حاجات اللي احنا قلناهم دول ما تستهونوش بيها وتقولوا سهله، لا، اللي تستهونوا واللي تكرهوه خالص قعدة ولادكم على الموبايل 5 دقايق، لو 5 دقايق والله بيتأذي فيهم، 10 دقايق بيتأذي. طبعا كل ما الوقت طال أذى أذى أذى، لكن ألعاب زي دي كل دي استفادة، وكل دي تشغيل للمخ، وكل دي انتباه وتركيز.
اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله انا معاكم على طول. فرحانه جدا بالناس الجداد اللي معايا، فرحانه جدا بكومنتاتكم وتعليقاتكم واللايك بتاعكم. وما تنسونيش في اللايك، دايما نعمل لايك يا جماعه علشان ده بيساعد على انتشار الفيديو وانتشار القناه عموما، عشان نستمر مع بعض ان شاء الله باذن الله. ويا ريت كومنت، واللي عندها اي افكار تانية تقول لنا في التعليقات، واللي جربت حاجه من دي تقول لنا. يعني انا فرحت جدا لان ناس كتيره قوي قالت لي ان الحفظ، طريقه الحفظ الكلمات الانجليزي جابت نتيجه حلوه جدا، والولاد بالفعل راحوا سمعوا مع المدرسات والحمد لله جابت نتيجه. استفاد يقول لي ويكتب لي وتعليقات كده واسمائكم ومن دوله ايه، علشان نفضل اصدقاء مع بعض طول العمر يا رب ان شاء الله. ويا رب ان شاء الله تكونوا استفدتم، ومتشكره جدا على وقتكم، ويا رب ما كنتش ضيعت وقتكم في حاجه مش مفيده واستفدتم، وربنا يكر عينيكم بقى وبركاته.